عليكم، كي دايرين؟ شخباركم؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم بخير وعلى خير؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اللهم لك الحمد والشكر يا ربي. الحمد لله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الروسيطه ديال البرد. هنا عندي الشريحه هذه ديال البرد هكا باش كنداوي الدراري، هذه هي باش كنعطي الوليدات انا وكلشي مول الدار وكلشي كنداويهم بهاد الشريحه. هنا عندي تقريبا نص كيلو ديال الشريحه، نص كيلو ديال الشريحه. المهم كانت عندنا شريحه وماشي شريتها، المهم كانت عندي انا تقريبا هنا غيكون عندي نص كيلو ولا كيلو الا ربع. وغندير معاه هاد جوج ديال الثومه. قد ما قويتو الثومه مزيان، الثومه مزيانه صحيه، الثومه كتحيد البرد هي والشريحه ماشي مشكل، بحال الشريحه كتحيد البرد. قد ما درتو الثومه مزيان. هذه الثومه عندي الحمراء غادي نقيها. وهنا هادو غنغسلهم بالماء، حيت الشريحه كتكون فيها الغبره، كيكون فيها بزاف د الحاجات. غنغسلها ونحيد لها هاد النباته واحد شويه هنا، هذيك النبيبيته اللي كتكون هنا ياك، هذه هي غنحيدها بحال هكذا. وغادي نغسلها مزيان وغنديرها الطبخ مع هاد الثومه. نقي الثومه ونديرها الطبخ وغادي نطحنها ونوريكم كيفاش. هذه كتزيد حتى المناعه، ولكن حتى فيهم السكر يقدروا ياكلوا معلقه، ماشي مشكل عندي، ياكلوا معلقه صحيه مع الثومه ومع هذا. المهم راه زوينه احسن من الانتيبيوتيك. انا هادشي اللي كنعطي لولادي دائما في البرد، ما معلماش ولادي الانتيبيوتيك. امتى كنعطينا ولادي الانتيبيوتيك؟ كنعطيها لهم ملي تيكون فيهم الحلاقم صافي. انا ما تيجيهمش بزاف الحلاقم ما شاء الله عليهم، كتجيهم مره في العام وداك الشيء ماشي مشكل. هي ملي كيكونوا لابسين شي كولمونطي ولا شي حاجه وحيدوه وبدلوا هكاك باش كيطرشهم البرد، عاد كنشري الانتيبيوتيك. انا الانتيبيوتيك طرشهم البرد، جا لا قريب، جات الكحبه، جات السعله، انا كندير دائما الشريحه والزيت العود والثومه. هادو الدواء ديالي. وهنا غنوريهم نشاركو معاكم. هنا قلت لك غنغسلو مزيان، غنغسلها نرطبها ونغسلها مزيان من التراب وداك الشيء، حيت الشريحه كتكون فيها التراب. ومن بعد غنرجع. وهنا غنشارك معكم حتى الزيت العود. هنا عندي الزيت العود، كيقول لك الزيت العود الحره هي اللي كديريها في المجمد وكتجمد كتولي بحال الزبده. هذه الزيت العود ديال السراغنه، شتي كيفاش جات بحال الزبده، شفتوا كيفاش جات؟ درتها في المجمد ساعتين ولا مع 3 السوايع ولات بحال الزبده. كيقول لك هذه هي الزيت الحره، يعني ما مخلطاش. هادشي اللي قالت واحد المراه واحد السيد الله يذكره بخير، وزعما 100% هادشي اللي كاين. كيقول لك الزيت الحره كديريها في الكونجيلاتور في المجمد كتجمد بحال هكذا، والزيت اللي ماشي حره كتبقى زيت. فهمتيني؟ الزيت اللي كتكون مخلطه كتبقى. انا جربتها، شرا مول الدار مع واحد السرغيني من السراغنه، شرا هاد الزيت بلديه عاديه وشراها ودرتها باش نجربها ولقيتها مزيانه. هذه هي اللي غنخلطها مع هاديك الشريحه. فهمتوني؟ شوفوا جربتها شويه، جربت نص كاس باش نعرفها واش حره ولا ماشي حره، وتبارك الله طلعت حره، طلعت زوينه. هذه اللي غنشاركها معاكم مع هاد الخليط ديال هذيك الشريحه ديالي. غسلتها على بركه الله. غنقطعها بحال هكذا كيف قلت لكم، غنقطعها مزيان. كيقطع ليا التليفون ما عرفتش علاش. غنقطعها وغندير لها بحال هكذا غنقطعها، نحيد ديك النباته وغنقطعها هكاك طريفات وغنطبخها مع هذيك الثومه. نقي الثومه وغنطبخها معاها، وما نطبخوهاش تتولي مهرهره، نطبخها غير شويه كيدخل الطياب في الثومه ونحيدها. علاش؟ باش الثومه يبقى المفعول ديالها، حيت لا طيبناها ما كتبقاش تعطي المفعول ديالها. الوغ الا خليناها شويه خضره كتعطي المفعول ديالها، كداوينا على البرد. هذه ياكلوها الكبار الصغار كلشي ياكل هاد الشريحه. يعني كولي معلقه في الليل ومعلقه في الصباح صافي، بحال غتاخدي السيرو غتاخدي هاد الشريحه زوينه. هذه هي اللي ورات لي واحد السيده الله يذكرها بخير، واللي دائما كنديرها لوليداتي. يعني البرد تيتسويت ما يبقاش فيك، كتصفي الصدر من البرد. تعرفوا دابا كاين البرد، وقت البرد ضروري خصنا نديروا شي حاجه سخونه. انا كنديرها لهم ديما، كنوجدها لهم قبل ما يكون عندي
موجده لهم ديجا، ولكن ما كنطحنهاش دابا. غنطحنها غنردها بحال الكونفيتير، غنطحنها باش تعجبهم، باش ياكلوا، حيت كيبغيوش ياكلوا لي، كيبقاو يبزوا عليا لا ما بغيناش ماما ما بغيناش ماما. المهم انا غنطحنها باش تولي بحال الكونفيتير، باش يزعموا عليها وياكلوها. احسن من الدواء وحسن من كلشي. تقدر تكون هاد الشريحه مثلا، هاد الشريحه غتكون مثلا ب1000 ريال، ولا هي شويه غاليه الشريحه. الا ما بغيتوش كاع جيبوا ديك الشريحه رخيصه، واخا المشكل هو تكون الشريحه، ما شغلناش تكون غاليه ولا رخيصه. ليسونسيال تكون الشريحه مع الثومه مع زيت العود صافي اونتيبيوتيك مخيره. الوغ غنقي هاد الثومات، هاد 2 دروس ديال الثومه ونديرهم في هذا، ونقدر نزيد حتى واحد اخر. المهم الثومه قد ما درناها مزيان، الا ما نفعتنا ما ضرناش. بغيت نشاركها معكم دابا راه الليل، غنشاركها معكم وغنتبخها. وكي قلت لكم ما خصهاش طيب الثومه بزاف، طيبها واحد شويه وغنحيدوها الثومه معايا. البنات انا غسلت الشريحه ديالي مزيان كيف ما كتشوفوا. هنا غندير الثومه ديالي، هنا غنديرها نوريكم كيفاش. سمحوا لي على الديرونجمون. انا درت هاد القدر ديال الثومه، درت هادوك الحبات كاملين ديال الثومه درتهم، شفتوا؟ غنديرهم بسم الله وغادي نمرق. هنا غادي نمرق ماشي بزاف، غير شويه، تقريبا كاس ديال الماء او كاس ونص بركه. ما خصهاش تطبخ، ما خصهاش طيب بزاف الشريحه، خاصها بحال تقبع علينا. وهاد الثومه طيبها واحد شويه باش يحيد منا الجهد ديالها، باش ما تكونش حاره، باش الدراري ياكلوها، اللي عنده الدراري صغار وداكشي ياكلوها، باش الجهد ديالها يتحيد واحد شويه صافي. وما نورمالمون طحنها بحال هكا تجيبها. انا الدراري غيديروها بحال الكونفيتير، غيبداو يدوزوا ليا بها الخبز. انا غنردها تبخ ونرجع معكم ونوريكم. شوفوا الزيت ديالي كيفاش جا، شتي كيفاش جا، شتي؟ هذه هي الزيت دوريجين اللي ديريها في الثلاجه وكتجمد. الا درتو الزيت الاخر العاديه ما غتجمدش. هذه دابا زيت حره، هادشي اللي كاين، هادشي اللي قدرنا الله. الزيت باع علينا السيد قال لك مزيانه. الوغ هذه مزيانه، هذه هي اللي غندير في هاد الشريحه ان شاء الله باذن الله. شويه نرجع معكم البنات. هي كتطبخ، شتي جات هي كتطبخ دابا. ناقص عليها البوطه وكطيب على خطاه، شتي؟ مابغاش الماء بزاف، المهم غير تطبخ باش الثومه ما تبقاش حاره، كيبقى المفعول ديالها. ومن بعد غنرجع. البنات انا رجعت معكم. الشريحه ديالي هي هذه كيف كتشوفوا. شوفوا طبختها في الماء مي ما كاينش الماء، شفتوا؟ خاصها تولي بحال الكونفيتور، ما يبقاش الماء. طبخنا 10 دقائق. هنا شوفوا الثومه كيفاش دايره، الثومه طيبه وما طيباش بزاف، طيبه شويه مي ما بقاتش هذيك المروره، باش الوليدات ياكلوها. لان يقدر ياكلها ولد عامين، ولد عام نطيوها شويه ما غضروش. والوليدات كاملين الكبار والصغار ياكلوا هاد الروسيطه. وغادي تفكروني الا درتو هاد الروسيطه غتفكروني. الشريحه والزيت العود والثومه، هذا انتيبيوتيك مخير وكيزيد المناعه. هذا الشيء اللي كندير انا بعدا كي لولادي، بغيت نشاركها معكم. كنديرها من البرد كنديرها. الوغ هنا غنطحنها قلت لكم طبخوها ما يكونش الماء، كيف كنقول لكم دائما ما خاصش الماء، باش الا بقات لينا كتبقى تقدر تبقى 20 يوم، تقدر واخا تبقى ما تخسرش، حيت الماء كيفسد لينا الحاجه. كتبقى معلكه بالزيت العود وتبقى معلكه وزوينه. هنا غنطحنها في هذه الماكينه. هنا غندير الماكينه ديالي هنا على بركه الله. شويه نديرها. هاد الميكسور عندي كبيره، غنديرها باش نطحنها مزيان. ما كنخدمهاش بزاف هاد الميكسور، مي غسلتها باش تكون مزيانه وما كاينش نقطه الماء. انا كيف كنقول لكم الماء ما نديروش، باش هاد الخليط ما يخسرش لينا، باش يبقى يدي لينا شويه، حيت ما يمكنش كل
كل خطره غتبداو طحنوا هذا الشيء وتوجدوه، يعني مره واحده نديروها. اللي طرشوا البرد ياكل هذا الخليط، خليط ممتاز. كي قلت لكم ما كاينش الماء تماما. هنا غنطحن هذا الشيء ديالي. البنات انا رجعت معكم كيفاش جات بحال الكونفيتور. هنا غنديرها هنا، هذا غسلته وغنديرها هنا. كيفاش جات كتعلق بحال الكونفيتور. وهنا اللي بغى يزيد زيت العود يزيد زيت العود. هذه دقه بطله، جربوها وقولوا لي كيفاش جاتكم وغتفكروني. البنات هنا ساليت مونطيتها درتها في هاد القريعه. ملي نبغيو ناكلو غنديرو بحال هكا، ناكلو مع يلقى في الليل ومع يلقى في الصباح على الريق قبل ما نفطروا، قبل ربع ساعه. وفي الليل من تبغوا تنعسوا صافي 2 معالق لا غلا على مسكين. وهنا درت زيت العود باش بحال ما يدخلش ليها البرد بحال كذا، باش ملي تبغوا تاخذوا الشريحه وتاخذوا زيت العود معاه. واخا درت معاه طحنت معاه 1.5 كاس ديال زيت العود. وشوفوا كيفاش جات. وهنا درت زيت العود من الفوق باش يبقى داير بحال هكا وصافي. هنا غنخبيها، اللي جا لها قريب ياخذ منها صافي. هذا هو الدواء ديالي، ديروه جربوه وقولوا لي وغادي تفكروني. غتبقاو ترحموا عليا، قولوا لي الله يرحم الوالدين. هادشي اللي بغينا، وديروا لنا لايك والقليبات وجيم وبارطاجيو مع صحابكم واهلكم وكلشي. هادشي اللي كاين غنديرها هنا وغنحطها هنا. تحطوها لا في الثلاجه لا فالو. اللي بغاها جاتو الكحبه، جات شي حاجه كتقوي المناعه، تحيد البرد من الجعب ديال الريه. وتفكروني هادشي اللي كنداوي به انا وليداتي شاركتو معاكم، وهادشي اللي كاين. هو هذا هو الخليط ديالي، الشريحه والثومه والزيت العود. كي قلت لكم الزيت العود خصها تكون دوريجين مزيانه. ايوا هادشي اللي كاين. شوفوا كيفاش جات بحال الكونفيتور. هذه غياكلوها ليا الدراري وغيديروا فيها الخبز، غيديروا لها الخبز. هذه غيديروها بحال الخبز وياكلوها مع باريزيان. شفتوا كيفاش جات؟ هكا خصها تجي. هذه دواء البرد وكتزيد المناعه، كتقوي المناعه، كتزيدها المناعه. ومن السكر ما ياكلوهاش. لا بغاو ياكلوها مع يلقى ما عندي ما تجيب ماشي مشكل. واخا حلاوه لا عادي. ايوا هادشي اللي كاين، وديروها وتفكروني تعطوها للوليدات ديالكم ايام البرد. المهم حنا البرد كيضربنا لا قريب لا في الصيف ولا في البرد. المهم هذه فوق ما ضربكم البرد ديروها وتفكروني ودعاو معايا. هادشي اللي بغينا. وديروا لنا لايك وفضل الله يسا امران. كنبوسكم بزاف والى اللقاء. نعطيكم روسيطه اخرى ان شاء الله ديال الغلظه ديال الشهيه وديال كل شيء ان شاء الله. يلا بالسلامه عليكم، كنبوسكم بزاف، تبارك الله عليكم. وديروا هاد الروسيطه راه غالي، ما غاليش بزاف. ماكسيموم شحال عندنا الشريحه دايره 80 درهم. حنا غنشريو مثلا 50 درهم ديال الشريحه ولا 30 درهم ديال الشريحه. بغيتو تشريو ديك الشريحه الزوينه البلديه حتى هذيك مزيانه، ماشي المشكل تكون الشريحه كبيره. المهم تكون الشريحه. الثومه اللي راه ديما عندنا الحمراء
والزيت العود. والله يرحم مولاي ادريس، لا غلا على مسكين، ديروها على البرد، لا قريب، الكحبه، الوليدات، الكبار، الصغار، كلشي. روسيطه عطيتكم عجيبه، ولكن ما تستغناوش على تقول لي عطيتينا هذه وتستغناو على انتيبيوتيك غنديروه ملي يكون فينا الحلاقم او مجروحين او شي حاجه، فهمتيني، بالضروره. ولكن هذه مزيانه للبرد، بلا سيرو بلا حتى حاجه، كيفاش جات معلكه وجات غزاله. يلا تبارك الله عليكم، كنبوسكم بزاف، والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.